يا الذين اللي بالشارع انا ربيهم واحد واحد. لا مو مشكلتي انا، مو مشكلتي، بس لا حد يدوش لي على طرف، تدوس لي على طرف انام بام ام امك. نعم تنام علي بالشارع، تنام علي بالشارع بالسيارة انام فيك انت بكبرك. لا تقول لي فلان ولا انت، ما عندي انا ما اشوف. وطلعوا له الحكي هذا جبور كله يتهاوش، يتهاوش بس بالحق يا اخي، الله عرفناه بالعقل. تتضرط لا ما تشوف شر، قاعد تفهم، قاعد احكيك عربي، قاعد احكيك انا مو قاعد احكي انجليزي، قاعد احكيك عربي. تفهم ولا ما تفهم؟ ولك والله رب الكعبة والله ودفنت يدي انا، اي واحد اشوفه يتحرش واحدة بالشارع، بالشارع لاحق بسيارة الحقها صفطه اطقه، لان حركات مو ريال هذه. اذا انت ريال روح طق الباب، مو دش من الدريشه، لا دش من الدريشه، طق الباب. ترضاها على خواتك؟ ترضاها على اهلك؟ ترضاها؟ ويقولون جبور راعي مشاكل. لا حبيبي، هذول خواتي كلهم بالشارع كويتيات، ما تلحقها، مو بكيفك، انام فيك نوم. انا ذاك اليوم رايح مجمع زهرة بالسالمية باخذ غرض، فبأصفط ناطر واحد يطلع، زحمة برا الموقف، ولا اللي وراي خمسة شباب ويلعنون والده خير الهرن، ديد ديد. انا طفرت الهرن، طفرتي، لان انا مو غلطان، ناظر هذا يطلع عشان اصفط مكانه ويلعن والده خير الهرن، ديد ديد. كان انزل له قلت له خير ولد عمي، هسا ما شر، شو فيك دق دق هرنات؟ قال لي يلا حرك. هو قال حرك، خمستهم طقيتهم، خمستهم بدون ما اتفاهم، ما عندي، رنيت اطراق عشان ينزل ويروح حق الثاني والثالث والرابع. يا اخي من قد المرجله لا تضرد، انت مو ريال لا تضرد. تفهم ولا ما تفهم؟ قاعد اكلمك عربي، انا شو اكلمك الماني؟ قاعد يدزولي على الخاص، ايش موضوعك جبور؟ اكو موضوع، انا كله بشويخ صناعية قاعد بشارع كنيت ذراعي، كل يوم محطة صافي اغسل وانيتي، ومرات اروح القطامي حسب اذا الطين يعني البر يشتهي. لا احب القطامي انا، بس ايام الصيف اوديها صافي. وما ادري قاعد تشوف سناباتي يا ياسين، خلص الموتر ما يصير اسبوع بالقراج، كله تجفيت ماكينة والباككس مكسور، خلصه.